على المحاضرة؟ حتلحقي حتلحقي، خي لا تنعجقي، امسكي. شو بك، شو صار لك؟ شو صار لك؟ سميحة أنا بوصلك. يلا فهمت. وين الحزام؟ يلا نسمة. اهلا وسهلا. كيفك؟ انا منيح، كيفك انت؟ انا فادي نون سالم، معد برنامج فاصل التحول، خبرة 6 سنوات باعداد البرامج الحوارية، حائز على 3 جوائز وموعود بالرابعة. طبعا معروف، اهلا وسهلا فيك، بعرفك على حالي، انا مسيو جو، مدير اعمال الفنانة دادو. Good. انا اسف اني طلبت موعد بهذا الوقت، بس وقتي كثير مضغوط. لا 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 ما في مشكل، اهلا وسهلا. ال demoiselle دادو بانتظارك، تفضل. Okay. اهلا وسهلا، تفضل. تفضل. ليكي سميحة، يمكن نحن ما صح لنا نقعد ونحكي مثل العالم والناس. أنا كثير بحب الهدوء والرواق، خصوصا ساعات الصبح الأولى. روي روي، لا تخافي. لازم أنت معك شهادة السواقة؟ لك شبكي، روقي، لا تخافي. أنا سائق مر، شوفير مر معك، شبكي أنت. بعدين أنا بحياتي ما عملت ولا حادث، لك نملة هالقد ما دعستها، لك لكشة للسيارة ما لكشتها، شبكي عدي للعشرة وبتكوني قدام باب كليتك سالمة غانمة. هدي مشان الله، هدي يا الله يا نسمة مشان الله، بوس ايدك هدي. خير ان شاء الله، خير، علامك. شو هاد زمو، شو هاد زمو، شو هاد؟ شو هاد، في شيء؟ لا، نسيان تشغل العداد، معقول؟ انو عداد؟ عداد السيارة، شو عداد المي مفكر؟ الله على قلبي، ما شاء الله عليك يا عيني، يا حبيبي بلا عداد بلا حكي فاضي، احنا هسه بساعة الذروة، يعني من مطرح ما طلعت لهون 100 ورقة. بالله والله إذا بتجيك الجلطة ها وبتسق عرقك تسق ما بدفع لك غير 50 ليرة. شو تفضلت لك؟ رجفتني، ما تفضلت بشيء، تفضل هاي ال100 تبعك. اصلا يا عمو انا كنت ناوي اعطيك 150 ليرة لانه مبين عليك شب قبضاي قبضاي وسكرت، وليه عليك شو قبضاي؟ خلص عمو انا ما بدي، انا هون بدي انزل، ما بدي كفي على الجامعة. هيك شي مرة يا هالمواطن تحرك وتحسوس، خلينا نعرف نشتغل مليح. وسألتها عن اسمه وقالت لي سوسو، وقلت لها خدش قالت لي بوسو. لك تضرب بموديلك شو انك جشع ومصاص دماء، ان شاء الله هيك يا رب بتبنشر بنص شارع الثورة وبساعة الذروة كمان. العمى شو زومبي رعبني. يلا يلا يلا، صار له شيء؟ سوسو قوفي قوفي، صار لك شيء؟ لك شو صار له الزلمة؟ يلا لك يا سوسو، لك يا سوسو في قوف سوسو، لك سوسو، لك سامي في ارجع لي.